كل عام وانت بخير. وانت بخير. المثل الشعبي بيحكي اللي عنده قمح ما بعرفه. اللي عنده قمح يبذره. ها؟ يبذره؟ يطحن وياكل. والله ما بعرف. شو؟ اللي عنده قمح لا يطحن الشعير. ما بطحن الشعير. اللي عنده قمح. قمح. نعم. بخبيه لشتاء. ايوه بخبيه للشتاء. طيب نشوف الستات ان شاء الله هم بيكونوا اشطر. ان شاء الله بيكونوا اشطر. ايوه والله ما بعرف. يزرعوا ببذره. ببذره. ايش يا شاطر؟ عندي قمح ما يشحد الملح. يا عيني عليك ما احلى امثالك انت. هذا تاليفك؟ يتاجر فيه. تاجر فيه. انت تاجر؟ والله على الوجهين. على الوجه. طيب الاخ اللي جوا اللي عنده قمح يطحنه. يطحنه. والله ما يحطه في البير. اللي عنده قمح بيكون وجهه سمح. والله صعب حل اللغز. صعب. صرت سامعه. هذا مش لغز. مثل. مثل. طب نجرب بركي هيك فكرت. بيحكي المثل اللي عنده قمح. ايوه والله ما عارف. ايوه للاسف والله ما عارف. يبيعه. يطحنه. يذخره. نعم. يخبيه لايام الشده. والله ما بعرف. اللي عنده قمح بطحنه. ما عنده شعير. هذه يعتبر حاله بيدو رمح كمان ما يجوع. رقبته طول الرمح. يزرعه. يحفر عدوله. والله متاسفين. بنام للصبح. احسده. احسده. ما ينام للصبح. ايوه ما ينام للصبح. والله ماني عارفه وش. نعم ما يجوع. ماني عارفه. اللي عنده قمح ما يجوع. اللي عنده قمح حاله ينصلح. ما يجوع عياله. مش عارفه. والله مش عارف. مخبي له يوم العازي. لا والله ما بعرف. اللي عنده قمح يخزنه للعازي. يحافظ عليه. يحافظ عليه. يبذره. نعم يبذره. يضبه للسنة الجاي. ياسف والله ما انا. اي واحد اللي عنده قمح بلقى شعير. والله ما بعرف. اي واحد والله ما بعرف. والله ما بعرف. اللي عنده ايش؟ اللي عنده قمح. اللي عنده قمح يوزع على الناس طحين. نعم يوزع على الناس طحين. يطحن وخبيه. يطعم ولاده. ايوه اختي. والله ما بعرف. ذكر الناس طحي. يا عيني عليك اللي عنده قمح. والله يا بلايتي والله ماني مدرت الفطره. يا عيني. لا انت يعني يا عيني جوابك يعني بجنن. مشينا مسافه منيحه. الله يوفقكي. من الحسا للعيس. لكن انت فزتي بجائزه البرنامج. نتعرف عليك يا حجه. خلينا نسمع الحجه. اسمي ختمي خليل السبايل. ختمي خليل السبايل. كم ولد عندك يا ست ختمي؟ عندي اربعه. اربعه متجوزين وطالعين. انت لحالك؟ لحالي والله.